بير 88، الميزان بتاعنا 4 4، والدليل فيه الفا دييز. الإيقاعات تا في تا في تا تا. ادي تقسيم الاربع نورات في ايدينا اليمين: تا في تا في تا تا، تا في تا في تا تا، تا تا في تا في تا في planché planché. تقسيم الاربع نورات في المزورة دي، ادي planché وادي planché، يعني نغمة واحدة هتاخد عدتين ونغمه هتاخد عدتين. تا في تا في تا تا، تا في تا في تا تا، تا فا تي في تا فا تي في تا فا تي في تا فا تي في تا تي في تا فا تي في تا تي تا تي. هنا الاربع نورات كلهم تا فا تي في، تا فا تي في، تا فا تي في، تا فا تي في، تا فا تي في. هنا النوار الاولاني تا تي في، الثاني تا فا تي في، الثالث والرابع تا تي وتا تي. نفس الشكل هنا: تا في تا في تا تا، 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 تا فا تي في تا فا تي في تا فا تي في تا فا تي في تا تي في تا فا تي في تا تي تا تي. دي المزورة واحد، وبيعمل مرجع عشان ارجع اعيد تاني. اعيد تاني منين؟ هل اعيد من الاول؟ لا، هعيد من اللي يقابل ال double bar دول مع النقطتين دول. اللي يقابلهم دول المراية بتاعتهم اهي، دي قصادها دي. يبقى هرجع بعد ما اقول نمرة واحد ارجع اعيد من اول هنا تاني، وبعدين اقول ده ما اقولش واحد واقول اتنين. ده بالنسبة للمرجع. النغمات طبعا ري، دو دييز، ري، مي، ري، سي، ري، سي، لا دييز، سي، دو، سي، سول. نشوف هو معزوف. ده الجزء الاولاني. الجزء الثاني اللي من هنا.